السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى ألف خير. ما تنساش دير اشتراك، ابوني، سبسكرايب، جيم، كومنتير. على بركة الله نبداو. اليوم غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس اللي كيهم الناس ديال لا جيستيون فينونسيير اس 5. ليكزارسيس كما يلي، غادي نشوفوا فيه دي ار سي اي، واحد الكريتير اللي كيتسمى دي ار سي اي اللي هو لا durée de récupération de capital investi. شنو هو هاد الديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي؟ شنو كتعني هاد الديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي؟ هو فوقاش غادي نردو ديك الديبونس انيسيال وغادي نبداو نغياليزيو بينيفيس. دونك شنو هو الوقت اللي غادي نبداو نغياليزيو البينيفيس، من فوقاش غادي نبداو نغياليزيو البينيفيس. نعطيكم مثال باش تفهموا. لونتربريز كدير دي زانفيستيسمون. واحد لونتربريز عندها لو شوا ما بين، حطات لو شوا ما بين دو بروجي ا و بي اللي غنشوفو في ليكزارسيس ا و بي. حارت ما عرفتش شكون هو البروجي اللي غونطابل، اللي غيكون غونطابل وغيرد لينا هاد الديبونس، هادشي باش دخلنا الفلوس، باش دخلنا يردهم لينا في واحد لي زاني اللي قرابين دغيا يرد لينا داكشي باش دخلنا، يعني الفلوس باش انفيستينا يردهم لينا دغيا. هذاك الشيء اللي كتقلب عليه لونتربريز، يعني حيت لونتربريز خصها دغيا يعني خصها ترد فلوسها دغيا يكون البروجي غونطابل طبيعة الحال ويرد ليها الفلوس دغيا. يعني ما حيتاش الا مثلا واحد لو بروجي اللي غنانفيستي نديرو فيه واحد لانفيستيسمون بزاف، غنحطو فيه واحد ديبونس كبير، نحطو فيه مثلا واحد 500 الف ياك، غنحطو واحد لانفيستيسمون يعني واحد ديبونس انيسيال ديال 500 الف، ولكن ما غيرد لينا هاد 500 الف اللي حطيناها حتى غضرب 10 سنين. دونك راه خاسره فيه لونتربريز، راه خسرات هذيك 10 سنين. شنو غنبقاو حنايا تبقى لونتربريز تشمش تضرب 10 سنين باش ترد يلاه باش ترد داكشي اللي حطاتو. دونك هنا باش كدير ليتود، باش خصها ليتود تعرف شكون هو لو بروجي اللي مربح دغيا فوالا، اللي مربح اللي دغيا اللي غيرد ليها فلوسها وغيبدا يغياليزي البينيفيس، غيبدا يغياليزي الارباح اللي غيكون غونطابل. فوالا هي كدير واحد ليتود. هاد لا جيستيون فينونسيير كتساعدها، يعني اللي من بينها كدير مجموعه ديال لي كريتير باش كتعرف شكون هو لو بروجي اللي غونطابل، شكون هو لو بروجي اللي مزيان ليها. غنشوفوا اليوم غادي نشوفوا ليكزارسيس على اول كريتير اللي سميتو دي ار سي اي، لا ديوري دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي. كيفاش كيتحسب؟ هنا ليكزارسيس عندنا لانفيستيسمون ا بروجي، يعني انفيستيسمون ا بروجي ا، وعندنا لو بروجي بي. عندنا ديبونس انيسيال، يعني باش غنانفيستيو يعني كابيتال انفيستي 200 الف. فوالا هنايا لي زاني لو طون حطينا مثلا باغ اكزومبل 5 سنين. لي غوسيت شحال يقدر يدخل لينا في العام الاول 50,000، العام الثاني 50,000، العام الثالث 50,000، العام الرابع 50,000، العام الخامس 50,000. فوالا دونك لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي في هذه الحاله، هذه في الحاله ديال لو بروجي ا، هو غنشوفوا ا1 50,000، ا2 اش كتساوي 100,000، يعني 50,000 ديال العام الاول زائد 50,000 العام الثاني هي 100,000، دونك راه 100,000 هنا. ا3 شنو كتساوي؟ 100,000 زائد 50,000 ديالها هي 150,000. هنايا عاوتاني ا4 200,000، دونك ا بارتير دو ا4 دو لاني 4 كنكونوا يعني ردينا 200,000، ومورا لاني 4 يعني الكاتريام اني غادي نبداو نغياليزيو البينيفيس. يعني هنايا مورا لاني 4 غنبداو نغياليزيو البينيفيس. دونك لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي هو 4 ans. Pour l'investissement B
عندنا ديبونس انيسيال 500,000. درنا واحد ديبونس يعني واحد كابيتال انفيستي 500,000. هنايا لي زاني 5 سنين. لي غوسيت عندنا لاني الاول 100,000، لاني الثاني 100,000، لاني الثالث 100,000، لاني الرابع 100,000، لاني الخامس 100,000. فوالا الا شدينا هاد 100,000 وزدنا عليها 100,000 وزدنا عليها هاد لاني الثالثه 100,000 وزدنا لاني الرابعه 100,000 ولاني الخامسه 100,000، شحال تعطينا 500,000. دونك لو بروجي بي خصنا نضربو 5 سنين كامله اللي درنا باش يلاه غادي نردو ديبونس باش دخلنا ديبونس انيسيال باش يلاه نردو الكابيتال انفيستي باش انفيستينا. فوالا يعني تل A5 عاد غيكون كيساوي 500,000. Donc le délai de récupération de capital investi est 5 ans. Alors pour l'entreprise في نظركم شكون هو لو بروجي اللي غتختار؟ يعني راه ضروري غتختار اللي قل. فوالا غتختار لو بروجي ا حيت الشرا دغيا هو لو بلو رونطابل، يعني دغيا غيرد لينا داكشي المسائل باش دخلنا. يعني الكابيتال انفيستي غيترد لينا في 4 سنين، ابارتيغ دو 4 سنين غادي نبداو ندخلوا البينيفيس. alors le choix est porté sur l'investissement A. نشوفوا حالة أخرى. exemple 2 exercice. donc deux projets d'investissement d'un montant de 800,000 dirhams sont en concurrence dans une entreprise. Les projets procurant des recettes nettes d'exploitation suivants. Alors, on a les années هنايا n, n plus 1, n plus 2, n plus 3, n plus 4. On a la CAF, capacité d'autofinancement 2A. On a n 300,000, n plus 1 280, 460 etc. tel n plus 4. On a la CAF 2B 500,000 520,000 etc. حتى n plus 4. alors كيفاش غادي نحسبوا، كيفاش غادي نعرفوا لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي؟ يعني كيفاش غادي نعرفوا الديلي دو ريكوبيراسيون ديال A والديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي دو B؟ حنا عندنا لو مونطون، يعني باش انفيستي باش يعني ديبونس انفيستي 800,000، كابيتال انفيستي 800,000 بالنسبه للبروجي A وبالنسبه للبروجي B. شكون هو لو بروجي اللي غادي نختارو؟ كيفاش غنعرفوا هاد القضيه هادي؟ غادي نديرو بور لو بروجي A غنشدو لي زاني كاملين، هاد لي زاني اللي عندنا هنايا غنحطوهم هنايا. غادي نشدو لا كاف، عطينا لي زانديس اللي عاطين لي زانفورماسيون اللي عاطينا في ليكزيرسيس غنشدوهم. غنشدو مثلا عاطينا الكاف غنشدو غنديرو هنايا بلي مونطون ديالو كاملين الكاف. غادي نحسبوا الكومول ديال الكاف، غنحسبوا الكومول ديال الكاف باش غنعرفوا يعني اكزاكت لو طون اكزاكت. غنشدو 300,000 غنحطوها هنايا الاولى، يعني المونطون اللي كيكون عندك هو الاول كيتحط هو الاول هنايا في الكومول نفسه. وباش كتحسب ديال ان بلس 1 يعني لاني اللي موراه كتشد ديك 300,000 كتزيد عليها 280,000 ديال الكاف كيعطيك 580,000. شدينا 580,000، واش دابا وصلنا ل 800,000؟ واش وصلنا للكابيتال انفيستي؟ يعني باش ديكشي باش الفلوس باش دخلنا باقي، يعني العام ان بلس 1 وباقي ما وصلنا ديكشي باش يعني باش انفيستينا. دونك 580,000 غادي نزيدو عليها 460,000 غتعطينا 1,040,000. الوغ واش وصلنا ل 800,000؟ راه فتناها، راه وصلناها وفتناها. دونك 800,000 فين بقات اللور؟ بقات هنايا في هاد لاني هنايا، يعني هنايا ما بين هادي ما بين هنا وهنا. فوالا ما بين ان بلس 1 وما بين ان بلس 2. فوالا هنا. دونك كيفاش غادي نحسبو؟ il se fait باش غنديرو هنايا نتوما غنشدو 800,000 يعني الكابيتال انفيستي غادي نقصو منه 580,000. شنو هي 580,000؟ هو لو مونطون اللي قبل منه، المونطون يعني الكومول اللي قبل منه. هنا في هاد الفلاش هادي زعما هي 800,000. دونك هنايا هادي هي زعما 800,000. دونك شنو اللي قبل منها 580,000، يعني في الكومول قبل منها 580,000. غنشدوها غادي نديرو 800,000 يعني كابيتال انفيستي ناقص 580,000 اللي قبل منه تقسيم المونطون ديال الكاف اللي مورا 800,000 اللي شنو هو 460,000، يعني ديال ان بلس 2.
ديال ان بلس 2. فوالا ها هي 460,000. ها هي 460,000 درتها لكم بلو روج. فوالا 460,000 غتساوي لينا حنا شنو عندنا؟ شحال ديال الاعوام عندنا هنايا؟ ان بلس 1 ان بلس 2 يعني عامين، عفوا يعني ها هي عامين. دونك عامين 2 زاني، كنكتبوا 2 زاني ها هي 2 زاني ها هي بلس باش غنحسبوا لي موا. يعني ها عندنا 2 زاني، ولكن شحال ديال لي موا؟ شحال ديال لي موا؟ هو هاد لا سوم هادي. لي موا هما هاد لا سوم هادي ديال هاد لي مونطون اللي هنايا كاملين. شحال غيخرج لينا ملي غتحسب هاد لي اونتر بارونتيز هادو؟ غيخرج لكم 0.478. باش غنحسبوا يعني 0.478 خصنا نحولوها للشهوره، غنضربوها في 12 موا، غتعطينا 5.736. الوغ عندنا 2 زاني، كتبقى 2 زاني حيت ها هي ان بلس 2 زاني بلس 5.736. 5 هي 5 موا، هي 5 موا. ها هي 2 زاني اي 5 موا اي هاد صفر. هاد 736 الا حيدنا هاد 5 غتبقى 0.736. دونك حنا خصنا داكشي اكزاكت. حسبنا شحال ديال لي زاني وحسبنا شحال ديال لي موا، خصنا نحسبوا حتى شحال ديال لي جوغ، خصنا نعرفوا حتى شحال ديال لي جوغ. دونك باش غنحسبوا شحال ديال لي جوغ كنجدوا ديك 0.736 هادي 0.736 وكنضربوها في 30 جوغ، في 30 جوغ اللي غتعطينا 22 جوغ. دونك في هاد الحاله راه كنخدموا ب 360، يعني كنخدموا بلاني فينونسيير. دونك كنحسبوا كنعتبروا بان الشهور كاملين فيهم 30 يوم. ما كاينش ديك الديكالاج اللي كاين مثلا في شهر جوج فيه 29، والشهور اخرين بعض المرات كيكون فيهم، كاينين شهور كيكون فيهم 31، كاين شهور اللي كيكون. حنا كنخدموا هنايا بلاني فينونسيير بان راه شهور كاملين 12 موا فيها كاملين 30. الوغ كنجدو ديك 0.736 كنضربوها في 30 كتعطينا 22 جوغ. الوغ لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال investi est 2 années et 5 mois et 22 jours. Alors à partir مورا هاد شنو سميتو هاد لو طون اكزاكت، مورا هاد لا دات اكزاكت غنبداو نغياليزيو البينيفيس. دونك صافي يعني في هاد لا دات هادي صافي غنكونوا دخلنا بشحال انفستينا، وغادي نبداو موراها ندخلو البينيفيس. هنايا بوغ لو بروجي ا. نشوفو بوغ لو بروجي بي نفس الكونسيبت، كنشدو كنديرو لي زاني هنايا ان بلس 1 ان بلس 2 ان بلس 3 ان بلس 4. لا كاف ديالهم طان 500,000 520,000 اكسيتيرا. لو كومول دو كاف يعني كيتحسب كيف ما قلت لكم. انت 500,000 كتحطها كيف ما هي، يعني المونطون اللي كيكون عندك هنايا في لاكاف في الكاف حتى هو كيتحط نفسه هو الاول في الكومول. كنجدو 500,000 كنزيدو عليها 520,000 كتعطينا 1,200,000. الوغ هنايا دغيا يعني غير في ان بلس 1 كاينه عندنا في الكومول راه 1,200,000. يعني راه فتنا شنو سميتو الكابيتال انفيستي، يعني راه 800,000 فتناها. الوغ شنو يعني هذا؟ يعني غير في ان اني اي كيلكو موا ردينا الكابيتال انفيستي وغنبداو نغياليزيو البينيفيس. دونك هنايا هاي هادي كتعني 800,000. يعني هنا 800,000 راه كاينه هنا، كاينه ما بين 500,000 و1,200,000. فوالا سي كو باش غنحسبوها يعني اكزاكتومون. دونك غنشدو 800,000 يعني كابيتال انفيستي نفس الكونسيبت 800,000 الكابيتال باش دخلنا ناقص لو مونطون اللي قبل منه في الكومول ها هو 500,000. غنقسموه على لاكاف، على الكاف اللي لاني بلس، يعني لاني اللي موراه اللي هي 520,000. ها هي ان بلس 1 520,000. ها هي تقسيم 520,000 اش غتساوي لينا؟ غتساوي لينا اناني. ها هي اناني يعني اناني اللي عندنا بلس 12. يعني هاد 12 غير باش كنحولوا لي موا. هاد لي مونطون لي اونتر بارونتيز هو يعني الحساب ديالهم
ايكالا 0.577 باش غنحولوها لي موا غنضربوها في 12 غتعطينا 6.924. دونك عندنا ان اني بلس 6 موا هي 6 موا و 925. هاد 925 حتى هي غنحولوها لي جوغ. باش غنحولوها لي جوغ غنضربوها في 30. هي هنايا هي 0.924 غنضربوها في 30 غتعطينا 27 جوغ. غتعطينا 27 جوغ. Voilà. Donc, le délai de récupération de capital investi pour le projet B est 1 année et 6 mois et 27 jours. Alors, شكون هو projet اللي rentable وشكون هو le projet اللي مزيان l'entreprise. Donc, اللي غتختاروا l'entreprise. Donc, راه باينه لو شوا ديال l'investissement B. حيت هو راه دغيا يعني في ان اني اي 6 موا ردينا الكابيتال انفيستي باش انفيستينا وبدينا غنغياليزيو ديك الساعه موراها غنبداو نغياليزيو الربح. باغ كونطخ لو بروجي خصنا 2 اني اي 5 موا اي 22 جوغ عاد موراها عاد غنبداو نغياليزيو البينيفيس. دونك راه لو شوا غيتحط على بي حيت هو يعني اللي دغيا رد لينا داكشي باش انفيستينا وغنبداو نغياليزيو البينيفيس. فوالا هذا هو دي ار سي. هذا هو لو ديلي دو ريكوبيراسيون دو كابيتال انفيستي. فوالا نتمنى تكونوا فهمتوا. الوغ باقي غنشوفوا لو تو دو رونتابيليتي وباقي كونطابل وباقي غنشوفوا لا فالور اكطوال نيت والانديس دو بروفيتابيليتي وحتى لو تو دو رونتابيليتي انترن. الوغ هادشي كامل غادي نشوفوه في لي زوتر فيديو. ما تنساوش تابوناو وتخليو كومونتير جيم وشكرا على المتابعة. الى اللقاء في فيديوهات قادمة.